بونجور تو الموند. اليوم حندير لكم ان روسيت لي فو ماكارون. هذه واحد الاخت طلبتهم مني، ان شاء الله راهي تشوف فيا. جيسبر ما تزعفش عليا باسكو طولت عليها. الوغ شوفوا لي فو ماكارون انا حنديرهم او شوكولا. دوك نقول لكم وقتاش ليطاب كي تحبوا ديروا لي ماكارون كولوري. الوغ شوفوا هنا عندي 50 غرام تاع لو بلون دوف. لو بلون دوف دو بريفيرونس يكون تمبيراتور امبيونط، ماشي تجبدوه من الفريجيدير وتجوا تستعملوا به لي ماكارون تاعكم. وهنا عندي 70 غرام لو سكر كلاس بيان سور مسير، وهنا عندي 10 غرامات تاع لو كاكاو، وهنا عندي 40 غرام فارينه، وهنا عندي 35 غرام سكر. الوغ شوفوا نبداو في لا روسيت تاعنا، حاجه سهله. الوغ شوفوا هنايا لي بلون اون نوف تاوعي نديرهم لو سكر نحطهم وبا ماغي. شوفوا معايا. نقعد ندور فيه هكذا حتى نحس لو سكر تاعي دابا. هنا باش نوجدوا لا مورينغا. فوالا هنايا 2 دقائق هو فوق لو با ماغي. كي نمسو نحس بلي لو سكر داب لي سي بون. فوالا دوك هنا خلاص كملنا بلو با ماغي. دوك نبدا نضرب فيه بالباتور حتى تطلع لي اون مورينغ تكون شاده روحها او ميم طون لو ميلونج تاعي لا مورينغ تاعي تبرد. فوالا حتى يجينا لو باك. شوفوا لا مورينغ تاعنا لازم تكون بيان شاده روحها. كي تقلبوا لو بول تاعكم تعرفوا بلي اي شاده روحها. هاد ليطاب الي تري امبورطونط. الو دوك انا ما نسحقش لو باتور. هنا بوغ ليطاب حبوا ديروا لي ماكارون تاعكم كولوري. هنايا ديروا لاغوم تاع لي زاموند، ديروا كيلكو غوت ما تكثروش بزاف، ديروا 2 غوت ا 3 غوت با بلوس. وتزيدوا الكولورون لا كولور اللي حابينها ديروها في لي فو ماكارون تاعكم. يا دو بريفيرونس ديروا الكولورون اون جيل. فوالا وهنايا ديروا 50 غرام فارينه. هذه هي. الوغ شوفوا هنا واش ندير. هنا نخلط كامل لو سكر كلاص مع 10 غرامات تاع لو كاكاو مع 40 غرام فارينه. نخلطهم
فوالا دوك هنايا راهم مخلطين بيان. هنا صيرت كلش، هنا كلش مصير. دوك كي نحط فوق لا مورينغ تاعي نعاود نصيرهم ونحطهم اون 3 فوا. ونبدا نخلط من التحت للفوق. نسيي ما نطيحش لا مورينغ تاعي. نخلط من التحت للفوق. فوالا كي نشوف لو ميلونج تاعي تخلط بيان. ما نخلطوش بزاف، ما نكتروش باش ما يعودش يطلق روحو، لا ميرانك تطلق روحها. غير نشوفوا لو ميلونج تاعي بيان تخلط صيبون. فوالا صيبون. هذه هي. دوكا واش ندير؟ دوك نحطها في لابوشادوي، نديرها في لابوشادوي جوتابل باش تجيني سهله لو طرافاي. شوفوا اللي عندها لو مول تاع سيليكون سبيسيال تاع لي ماكارون تستعملوا، تبوشي جوست هنا او ميليو، ما تعمرش كاع لو رون. واللي ما عندهاش تحكم بابي كويسون. درت ان موديل باش نوريكم. تحكم لو بابي كويسون باسكو لي ماكارون يطيبوا في البابي كويسون ولا في لو مول تاع سيليكون. تحكموا لو بابي كويسون. نحكم لا دوي، ندير هاد لو رون. حبيت ندير لي ماكارون نديرهم على حساب هاد لو رون هذا. فوالا نديسيني بستيلو. وكي نبوشي توجور نحط او ميليو، باك نحط شويه او ميليو. دوك تشوفوني كيفاش ندير، نحط شويه او ميليو. كي نكمل نبوشي كامل لي ماكارون تاوعي، لي فو ماكارون بيان سور. نخبط لو بلاطو تاعي ومن بعد لو ميلونج تاعي يتعمر كاع في هاد لو رون. فوالا ندير تقبه ماشي بزاف عريضه. شوفوا كيفاش نعمروها. فوالا منعمروش بزاف. شوفوا وحدهم راهم يحبطوا يعمروا لي لو رون.
هكذا يكفيها. فوالا كي تخبطوا لي بلاطو تاعكم لي ماكارون تاعكم يتعمر لوغون. دوك لازم نخليها تريح نص ساعه ماكسيموم نص ساعه. هي دوك كي تمسوها هكذا شوفوا تلصق، بصح كي نخليها نص ساعه واش يصرالها كي نتوشيها نصيبها نشفت. انا اونتر طون كي نصيبها نشفت لو فور تاعي نكون سخنته على 120 دوغري. ما لازمش يكون الفور تاعكم بزاف قويه. طون دو كويسون يقدروا يلحقوك 10 مينوت ا 15 مينوت نضرب عليهم طله. فوالا شوفوا هو جات عليها نص ساعه. شوفوا كي تمسوا هكذا تصيبوا لا سيرفاس ناشفه. فوالا شوفوا صيبوها ناشفه. الوغ دوك هكذا ندخلوا للفوغ. قلت لكم لو الفوغ شعلته 120 درجه. الوغ دوك انا نديرو في الفوغ كي يوجدوا لي نعنولي لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لي فو ماكارون طابولي. فوالا دوك انا نخليهم حتى يبردوا شويه باش نقدر نديموليهم. كي يبردوا لي بيان انا نكون وجدت لا كريم او بير او شوكولا نسقهم. شوفوا لا كريم او بير او شوكولا نحط لكم لو ليان كيفاش خدمت لا كريم او بير او شوكولا. حنا خدمناها فاني بصح فهمتكم كيفاش نديرها او شوكولا. نزيد لها اون كويير سوب تاع لا بودر دو كاكاو يكون لو كاكاو مارون دو بريفيرونس داك الكلار. ونزيد لها 50 غرام تاع شوكولا نوار ندوبها نخليها شويه تياد ونخلطها في لا كريم او بير تاعي. دوك نسيي نحي لكم وحده تشوفوها. شوفوا باش يجوا لي ماكارون حتى دو بريفيرونس حتى يبردوا. انا دوك نخليهم حتى يبردوا باش نقدر ندير لا كريم او بير. فوالا شوفوا لي ماكارون تاعنا. فوالا تقدروا ميم ديروا غاناش ولا ديروا لا كريم او بير كيما راح ندير انا نديرها بلا كريم او بير تجي بنينه. فوالا دوك انا نخليهم حتى يبردوا وان شاء الله تشوفوا معايا كي ندير لهم لا كريم او بير. فوالا لحقنا لا ديرنيير ايتاب. شوفوا لي ماكارون ديالنا كيفاش يكونوا كي يطيبوا. هي دو بريفيرونس خليهم حتى يبردوا ديموليوهم. فوالا يجيكم فاسيلمون. دوك هنا راني وجدت لا كريم او بير اللي قلت لكم عليها. نحط لكم لو ليان كيفاش خدمنا لا كريم او بير بسيرو كوي ا 117. هنا خدمت لا موتي درت هنا لا موتي لا كريم او بير وشوكولا. نحط لكم ميم لي زانغريديون كيفاش خدمتها لا موتي. الوغ دوكا نبوشي نحكم لي ماكارون تاعي. شوفوا كيفاش ندير. قلت لكم بلا كريم او بير تجي بنينه. نزيدو شويه ونخليها تخرج. فوالا لا كريم او بير تاعكم خلوها تخرج شويه. تقدروا ميم ديروهم غاناش شوكولا بصح بلا كريم او بير تجيكم بنينه. انا درتها بلا كريم او بير اللي عجبتني بوكو بلوس بلا كريم او بير. اللي يحب غاناش يدير غاناش. وان شاء الله تشوفوا معايا لي فري ماكارون نديروهم او زاموند.
نزيروهم ابان. فوالا دوك انا نكملهم. هذه هي لا روسيت لي فو ماكارون اللي طلبتهم لي الاخت. جيسبر ديرهم وتنجح فيهم وان شاء الله تشوفوا معايا اون روسيت فري ماكارون نديروهم او زاموند ونديروهم بلي كولور. فوالا شوفوا هاد لي فو ماكارون يجوا بنانا كيديروهم بلا كريم او بور. اللي يحب يديرها بكاناش وشوكولا يديرها كيما يحب. الوغ جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. à la prochaine.